السلام عليكم أزول في اللون أيد ما ديستما من كديام كلشي بخير تفهم خاطرنون كل حفظ ربي هم زوارو راداون داغيني تنمير بهرا بهرا يكون لهم يدلي سكرن أبوني القناة نون يسكن سوال تيجي دا درتم أتا درمي ناقوس أتا كونين الترواح الجديد غساد رنساول في نورجاز اللي بهرا يستوهمان اللي بهرا يتوسن غمضال الشخصية نغسا إيجا سياسي إيجا مناضل إيجا مناهض للميز العنصري الشخصية نغسا إيان سياسي اللي بهرا يمقرن إيجا المناضل اللي بهرا يتوسن. I have dedicated my life to the struggle of the African people. I have fought against white domination and I have fought against black domination. I have cherished the ideal of a democratic and free society in which all persons will live together in harmony and with equal opportunities. نيلسون مانديلا الاسم الحقيقي رولي هلاهلا إيلول 18 يوليوز 1918 يمد 5 ديسمبر 2013 الشخصية نغساد إيان ورغاز اللي بهرا يستوهمان اللي بهرا تويسن كان غير حبس 27 عام اللي غزي سيفوغ يديريكت الرئيس جنوب إفريقيا أول رئيس أسود يحكم بلاد قوس قزح، صفحة من تاريخ بلد وقارة. حلم مانديلا أن تعيش في سلام مع نفسها. يومز يا العدد الجوائز زيسنت جائزة غاندي للسلام، جائزة سفير الضمير المرموقة، جائزة نوبل للسلام، وسام الحرية الرئاسي، الدكتوراه الفخرية مدريد، الدكتوراه الفخرية هونغ كونغ، الدكتوراه الفخرية جامعة برشلونة المستقلة، وسام الصداقة الروسي. يوم زاك الوسام فتادسا اللي درتي لان وسام الابتسامة. أوا معلومة يامز الوسام فتادسا اللي درتي لان إكاني سكواسن غا الحبس اللي غدي فا يحافظو كان في الابتسامات يا نواس يجمعاتهم داو كل ناس أردي ست قجام إنها ساو دور تسين زون دوالو حتى كي كان واس أي سكرن كان تيمتال جنوب إفريقيا أوا سكرنا سوليان تيمتال بهرا إمقرن. نيلسون مانديلا اللي هرتايومز أغارسن السياسة إكاتين أريا قرا القانون أوا اللي غيكش ميلما السياسة يشكازدنيد الريب دغي ليستينيكا أرتيا قرا يا الدور تجراس إيات القضية ديال الأستاذنس ياسي فلاس الأستاذان ديال الانطباع سلبي أوا اللي غاسني تصحح توريقين يكتباس الأستاذ توريقتنس الامتحان غبي يسينيس مانديلا نتا يتويسان يزون ديال سكانان وراتاك تهمان أوا ياسي توريقت لي إفتو دا الأستاذ إن ساودي غادي تولي تاع تزريقت أتي السيناتور نكاتي تسينيديس ولا إني نقتنو منزات اللي غاسيجي في اليوتيوب المسائل الانترنت افغنيات القسط تلا فلاس نتا ورسين غير إزد دي حقيقية وإنما تبني تفولكي أسددهم شركة إنه يس الحال يا نواس ما دوكيا الرئيس جنوب إفريقيا يفوغ نتا الكارد كوراتنس إن بالك هادي المريشي شوية أخت مازيرت أزهر الجومة كيا يفجيجدو بيونس أوا اللي السودان إباناس يان الريستورا إن بالك يفتو هاكيس يجاور شي شوية يكشم نتا لكارد كوراتنس يجاور المهم إباناسن يانو رجاز يجيورن غيات البلاصت الناس الكارد كورنس زايد دارو رجازان تيني تسادياش أدي دا غي إيش أوا غي كان يسكر الكارد كورنس يفتح غصد يجاور ليداز نقطولا إيشن يشيسو يفتو أوا رجازان تا اللي غي يجيور دايشتا ورباه لا يرتاح يمحكا شي شوية تشقى درت القضية يجازوني يتريكيكي يصفر يجزوني يعرق شي شوية المهم اللي غير إشا يفتو يسقسات الكارد كورانس يسقسا مانديلا الناس يزدا أركازان يباني وش سمات تاعها مسكين يجازوني مريض ياكل يحتاج أتنعاون الناس مانديلا يستسنت بعد ما يغوان الناس أتي هو نيجان الحارس الزنزانة اللي غستينكير وشتينكير اللي أرديدا سيتصرف ما يعلن دمانديلا وكان إكسودا زيسين تاقن غاينا فايترليه وإني نتا ورتاكو يهما غيان إهنا دارت الحال
وشوف كي تزرد دير الركزة. الرياضات يتويسان يسور حميل تحت قارد ولا حميل ما تتحقرن انت ولا شعبنس. المهم ما نزيد كله غان على وقتان تمازيرت نسن تو استعمرت الدولة اوروبا، وكان ينواس اللي صوري مزيك شي شويه يفتا اديامز النتيجه زون كله الردم اوا الناس هو اللي فلاسن تفرق النتيجه. الناس ودي شوفات اتي المليحه اتي النقاط النون اتي فولكين واني هانا درتم اتي يات اللي كرا ترام اتي تيم اتي بدات يمي خدامن دارو مليل او انت تعجب غان يحكات الحال هنا غيبدا اريد تفكر من كيسر يبدو النضال ضد العنصريه. المهم غير اللي ساوني تمازيرت تلا هداو الاستعمار او طويد الران بدنا نباهرة تسكراسن الدولة ذاتنا استعمرن الناس ضروري الدارون تيلي يا الطريق يا لاكارت غجيب كود نت فوقهم يغدي يدوغمي ورداريك اللي لاكارتان او الزنيق امزنيكور تنداركو فين ركاز نس الحبس نقدر هذاك فينا كوراي او انت اضرات القانون ندغاناتين الخاطر الناس واه يزد انا اللي ندغت مازيرتنا حكمني هنا مدنا صغيره غادا تيورتيكي يفتونيت يا سيد لاكارتان هاتين دارسني لان يجدرتنيت يقيدست اوا يسدو جموع ما يسكر واد يقيد لاكارت ارس السيكيل اي اللي غتوفان او انتنيت سوم الرجل إكما يكا الحال سيرا ليام وجاليام يسدو مانديلا أتزايد الرمزيان صغار الشعب من جنوب إفريقيا ييج الرئيس المؤتمر الإفريقي. المهم انت وردسني يتقارع الناس نودي شوفات اتين كي يغ ضد العنصرية إريغ أتكون نعيش هي المجتمع أتلا التساوي بين ميتن كراران ينيت تكني تغمان هي المليلين كراران ينيت. المهم ايلي المساواة نيرميدن الناس نتنين عاش كي تسغيدا هي هنور دغي كان يري امزني دغ الحبس. المهم ورادسني الطقاع اللي غادي فاغ يفدي العدد كبير من الناس ارسيسي تقلب مرحبا بك السي مانديلا اخت مازيرتني اغنيت ديريكت اول رئيس مازير سلي انتخابات سول باراك اوباما يفتسو غيونس نتا مغارتنس ديستيس اي اللي غدورن الزنزانه الاستينيكا يتجنيس نيلسون مانديلا نظرنا من هي مايان اشكويا اللي السجن الاستينيكا يتجنيس يوري ايا المتحف السيس تاش كان بدن ارزران غير اللي يسيلنا. الفيديو غساد يكمل نتمنى اني فساس في الخواطر نون تو مدارنا افول كيد على خير يختينا ربي اذا درتم يخترما كوني نيت الكان الجديد تدرم يجيم تسكرم ابوني تدرمي والناقوس افادا كوني ترواح الجديد تهلاط بهرا وقايونون اكوني عاون ربي اري غدا.